سلام، باش نوريكم أبن وأهش وأخف كيكة تنجموا تحضروها في الدار. 4 عظمات بحرارة الغرفة ركضوهم مع رشة ملح. نزيدوا عليهم كوب سكر ونحطوهم يتركضوا مدة دقيقتين على سرعة عالية. نزيدوا عليهم 1 سكر فاني. بعد ما بيض الخليط وتضاعف حجمه نزيدوا نصف كوب زيت ونصف كوب حليب، والمرة هذه نحطهم يتركضوا دقيقة كهو. توا نزيدوا النواشف 200 غرام فرينة مغربلة، والسر باش تجي الكيكة هشوشة باش نزيدوا زادة 80 غرام نشا مغربل و1 خميرة ونخلطوهم دقيقة كهو. توا بال spatule نهبط الحواشي كله ونخلط الخليط بشوية بشوية، ونحضر قالب ندهنه بالزيت وشوية فرينة باش ما تلصقش. نصب الخليط وندخله ال four 45 دقيقة 180 درجة. ما نخرجوها إلا ما نتأكدوا اللي الإبرة خرجت نظيفة. وهذه بعد ما طابت ما شاء الله. نسيت ما قلت لكمش اللي حطيت ال four يشعل كان من اللوطة، دهنتها بشوية شحور وحطيت عليها لوز شرايح، وهذه النتيجة النهائية جات عالية ما شاء الله. قصيت لكم منها شوية باش تنجموا تشوفوها من داخل. جربوها سهلة على الاخر وصحة وبشفاء.